السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده الذكاء هتكلم عن موبايل من انفينكس في الفئة السعرية الاقتصادية. هتكلم عن الانفينكس سمارت 8 برو، موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها من خلال الفيديو، وكمان هنعرف إذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لأ. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للموبايل، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز. وابعاد الموبايل الطول 163.6 مللي والعرض 75.6 مللي، اما السمك 8.5 مللي والوزن 189 جرام. التصميم رائع وشيك ومفيهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G، وبيدعم تركيب كارت ميموري لحد 2 تيرا بايت علشان تزويد المساحة الخارجية. والموبايل بيدعم بصمة الاصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة والجيروسكوب، وبيدعم مدخل سماعات الاذن، وبيدعم راديو اف ام. والموبايل بيدعم سماعات مونو عاديه، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات وتشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 13 جو، نسخه مخففه للموبايلات الاقتصاديه مع واجهه اكس او اس 13. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في الانفينكس سمارت 8 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي أمبير وشاحن ضعيف للأسف بقوة 10 واط. هياخد وقت كبير علشان يشحن 100%، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده. ولكن يعيبها إنها هتاخد وقت كبير علشان تشحن 100%، لأن قوة الشحن ضعيفة 10 واط بس. نيجي بقى لمساحة التخزين. الموبايل بأكتر من إصدار. الإصدار الأول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 64 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثالث والأخير رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. والرامات في الموبايل بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري لحد 2 تيرا بايت علشان تزويد المساحة الخارجية. أما ألوان الانفينكس سمارت 8 برو، الموبايل بأربع ألوان بالأزرق والأبيض والأسود والذهبي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لشاشة الموبايل، واللي بتكون من نوع الاي بي اس LCD بحجم 6.6 بوصة بجودة الاتش دي بلس بدقة 720 بكسل في 1612 بكسل مع معدل تحديث 90 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة، وكثافة بكسلات 267 بكسل لكل بوصة، ومعدل السطوع 500 شمعة. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء كويس في كل الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده. وكمان في الألعاب الخفيفة بتقدم أداء كويس. أما الألعاب التقيلة زي بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير أو الألعاب اللي زي كده، لازم تقلل إعدادات اللعب قبل ما تبدأ علشان ما تحسش بتهنيج معاك. وطبعا اللي بيفرق في اداء الشاشه الكويس معدل التحديث 90 هرتز. يجي بقى الاداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف، قديم ولا جديد؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا صديقي العزيز بيجي من شركه ميديا تك هيليو جي 36 ثمان النواه بدقه تصنيع 12 نانومتر، والمعالج الرسومي باور في ار جي اي 8320. المعالج من افضل المعالجات في الفئه السعريه الاقتصاديه. معالج قديم شويه ولكنه بيقدم اداء كويس في كل الاستخدامات بشكل عام، سواء الالعاب او التصفحات في الانترنت او الحاجات اللي زي كده. وكمان في التصوير بيقدم صوره كويسه. هيجي واحد هيقول لي التصوير داخله ايه بالمعالج؟ هقول لك بكل بساطه يا صديقي العزيز، المعالج هو عقل الجهاز، هو الامر الناهي في كل شيء حرفيا في اي موبايل. نيجي بقى الكاميرات الانفينكس سمارت 8 برو. الكاميرا الأمامية بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية هتقدم أداء عادي لا يرتقي للجيد ولا هيكون ضعيف، أداء يتماشى مع الفئة السعرية للموبايل. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.9. أما الكاميرا الثانية للذكاء الاصطناعي، طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والوضع الليلي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الخلفية من أهم مميزات الموبايل وهتقدم صورة كويسة من حيث الجودة والألوان. نيجي بقى لمحتويات علبة الانفينكس سمارت 8 برو. بيكون موجود في العلبة الموبايل ومعاه
ومعاه سكرينه وراس الشاحن وكابل يو اس بي وجراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال وكارت الميموري، وبيكون موجود في العلبه دليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهاده الضمان. نيجي بقى للخلاصه واللي من خلالها هتعرف اذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لا، هيقدم قيمه مقابل سعر ولا لا. من الاخر كده يا صديقي العزيز، الانفينكس سمارت 8 برو من افضل الموبايلات اللي هتشوفها في الفئه السعريه الاقتصاديه، سواء كنت عايز الموبايل في الاستخدامات العاديه او الالعاب الخفيفه. اما الالعاب التقيله زي بابجي وكول اوف ديوتي او فري فاير، الموبايل هيقدم اداء عادي لا يرتقي للجيد ولا هيكون ضعيف. لو انت في دماغك موبايل عالي في الالعاب، دور على موبايل تاني في اي فئة سعرية تانية. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الانفينكس سمارت 8 برو. هقول السعر بالدولار في بعض البلدان العربية، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. سعر الموبايل بالنسبة لنسخة الرام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 95 دولار امريكي، يعني بالمصري 4000 جنيه. السعر في مصر ممكن يختلف شوية. اما سعر الموبايل في السعودية 343 ريال، وفي الامارات 350 درهم، وسعر الموبايل بالمغربي 1012 درهم، وفي الكويت 28 دينار. اما سعر الموبايل في الاردن 67 دينار، وفي الجزائر 19833 دينار، وسعر الموبايل في ليبيا 530 دينار، وسعر الموبايل في فلسطين الحبيبة 464 شيكل، واخيرا سعر الموبايل في العراق 125646 دينار. دي اسعار الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بالدولار وفي بعض البلدان العربيه. لازم تعرفوا اصدقائي الاعزاء ان السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله وعلى حسب الاسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.